شبيك قحافي اخي تضربت على راسك؟ ماشي بك برسم المبطل. بقيت ما تعمل قلقت ماشي التليفونات ظهرك الشر. تو انت بمخك قاري درا قداش من عام باش في الاخر تمشي تشوف حتى شيء normal. كان مشيت حليت على روحك كتاب خير يا قحاف. لقيت مطعم في حياتك ماشي تقحف، تبقى اخدم بايك عنده شركة وانت قاعد ماشي تقحف لي في الهند. باش يفك عليك شد دارك واعمل صغار وبرا خدم على روحك عليك. لمن نهبل ويبغي كما نقدر عليه ربي. طب جدك انت ماشي لاخر الدنيا مش الحيوانات بتاعها. برا دور دورة واقرا صورة قالوا قحاف. جدت عليك الحي روح، سيب عليك صاحبي. اقعد هنا سيب عليك. قحاف ما لقيت ما تصنع يا اخي، قالك فاضي شغل شنو ضربك القلق؟ شنو مشكلتك بالضبط معناها؟ يقول يا ولدي normal فخر قلبك ماشي لخر الدنيا مخلي بلادك وجوك يعني هكاك من القلق معناها ان شاء الله لاباس. The Big Bad Wolf.